بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها أبدا. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود أباه وإنا لفاعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. بسم الله الرحمن الرحيم قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. بسم الله الرحمن الرحيم قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا. بسم الله الرحمن الرحيم قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا. بسم الله الرحمن الرحيم فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. بسم الله الرحمن الرحيم
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها أبدا